على الهيئة المديرة تو تطلب حكم اجنبي في مقابله النهائي، اطلب حكم. هما اربع مقابلات. اطلبهم اجانب، ما تسالش. جيبهم اجانب. لكن لازم تخلص quand même. كي تخلص على حاجة عندك فيها امل باش تربحها، وفي غياب انت كي واخدين عليك بلغتنا الدارجه، واخدين عليك لف، هذوما يعاقبوا ويعملوا الكل وانت قاعد تتفرج. انا ما عادش انت بالنسبة ماكش تقلقهم، تحرق stop يعاقبك، ترمي بوسه يعاقبك، تقول له صباح خير ما عجبتوش يعاقبك، وانت تتفرج ما عندك حتى شيء، فهمتني؟ وتو كي تطلب حكام اجانب انا معاك، خاطر طلب على اللقب وقادر مش تفوز به لو كان والنجم في حاجة لقب. تتوفر. عنده مده ما خداش تتوفر القاب. شوية من الحياديه. اخر لقب كره سله كاس الجامعة عندها. هاك عندكم عامين. 140 مليون دخلتوهم برا، جيبونا حكام اجانب. هاي هاك عندك. لكن.